Bon، واش راح نقول لك، انا اليوم je pense بلي التحكيم راهي قوات الهضرة على التحكيم بزاف. اليوم نظن على malgré كنت بعيد من l'action، je pense بلي حنا ثاني عندنا بينالتي في ضربه جزاء في la première période. الله اعلم، je pense que عندنا penalty valable، و même deuxième mi-temps carton rouge، سيد رايح face à face، dernier défenseur. انا je pense بلي c'est carton rouge تما، ما كانش زعما كان un autre défenseur ولا le dernier défenseur، c'est carton rouge. Mais bon، دوك نخليو هاد الحكم للمحللين والناس اللي تعرف. Je pense بلي حنا كيما قلت لك اليوم le plus important رانا حققناه، c'était de ne pas perdre. Il nous reste encore deux matchs retard. ان شاء الله on va ramener كيما يقولوها ال maximum de points اللي يخليونا في اريحيه، كيما قلت لك، نلعبوا البقاء ان شاء الله. هذا ما كانش.